مع خمسة مقابلات الكل، نحكي على بين Champions League و championnat، عامل فيهم معناها خمسة دون انتصار. الترجي الرياضي التونسي، اذا كان نحكيو زاد على عمناول بعد الخروج من ال Champions League، تقريبا اربع مقابلات ربحهم بعد المقابلات هذيك، بعد هز هو ال championnat. السنة قاعد يلقى في صعوبات، قاعد يتعادل، مش قاعد يربح في المقابلات. خمسة مقابلات دون انتصار للترجي لاول مرة بعد 3 سنوات، وثلاثة مقابلات كما قلنا دون انتصار في البطولة لاول مرة زاد الموسم هذا. هو الواضح اللي ترجي من ماتش الاهلي، من ال mi-temps الثاني ماتش الاهلي، شفنا انه المردود ما كانش كما يلزم، surtout في الاستحقاقات نتاع البطولة نحكي انا، ماتش سان داونز، à part سان داونز اللي في ال Champions League. معناها شفنا انه الفريق فقد on dirait الهوية نتاعو، فقد l'identité نتاعو. تصريح كي يحكي هكا نقول انا وين الاطار الفني؟ وينك انت مدير رياضي؟ فهمتني ولا؟ باش تاثر باش خاطر الترجي ماهيش اول مرة تخرج من ولا تصير لك، معناها معناها ما تترشحوش، mais بعد تلقى réaction directement، على خاطر ما تتوالش بين المدة. لكن اليوم نحس انه قاعدين نخسروا، معناها الترجي يخسر في اهداف، معناها يخسر في des points اللي معناها contre جرجيس، contre بنزرت، هذوما surtout تو في السباق الاخير نتاع ال championnat، فهمت؟ معناها أنا نحبذ انه يلقى الحلول، انه الاطار الفني معناها يحسن في les choix نتاعو ويكون عنده الرؤية واضحة باش يخرج باحسن تشكيله، خاطر اليوم مازال اربع مقابلات، donc النكتة بحسابها. وهذا شكون لازم يكون وراء المدرب ولا باش يفسر له l'identité تحكي عليها نتاع l'Espérance؟ يوري المدرب و staff معاه مازال جدد، المدير الرياضي مازال جديد، الادارة ودور الادارة الترجي الرياضي التونسي في الحالة هذه شنو لازم تعمل؟ bien sûr فما تاثير يصير. ما تصورش كان l'entraîneur اليوم اللي راني في l'Espérance ما يعرفش شنو هي قيمة l'Espérance، ما يعرفش شنو هي l'identité نتاع l'Espérance، ما يسحقش تفسير باش تفسر له معناها. الفكر هو اللي يفرق معناها. ولهنا خلينا نذكروا انه اليوم في staff تاع l'Espérance par exemple المدرب المساعد الاول والثاني وال directeur sportif ومدرب الحراس وغيره وغيره، staff كامل معنا موجود، جديد عليهم l'Espérance، جديد عليهم الاجواء نتاع تونس، جديد عليهم الاجواء نتاع الضغط هذا. في الاخر مانيش فرد ثقافات، ماهوش فاهمين بالكدا اللعبه. معناها نقعد نفسر له في الثقافه، معناها نقريه الثقافة قبل ما يريني، معروفة معناها stress نتاع الماتشوات، تعرف اللي جمعية كبيرة تلعب على titre، donc لازمك تكون انت يا خويا عندك، فهمتني ولا، معناها من الرزانه انك توقف جمعيتك بالكدا. انا نعطيك un exemple مثلا. كيفاش غلط؟ وقت اللي براكوني شد بعد ما مشى مالك كانزال، deux matchs. عملت deux matchs، شفت l'Espérance معناها تحس فما فكر، فما فكر. معناها الفترة هذيك اللي شد فيها براكوني تحس اللي الترجي متحرر ويلعب وكذا. نحب نعرف علاش ما هوش l'image هذيك نتاع l'Espérance. عليه. تو تحس فما nonchalance معناها من الجوارات. الحقيقة ما تنجمش تقول لي. فما nonchalance من بعد ماتش الاهلي. الحقيقة فما ممكن فرحه مفرطة من ماتش الاهلي، قعدوا غادي، تحس ملاعبيه قاعد غادي في الفرحة هذيك نتاع ماتش. راهو نقول لك ما عندكش حق، راهو تلعب. نعرف تلعب في l'Espérance، تلعب في ما عندكش حق. راهي كارثة انك انت ملاعبي. تحس حتى l'entraîneur ما يعرفش effectif مليح، فما برشا عشوائية فيها، برشا قرارات ياخذ فيها غلط. مثلا كيما قصي معشة، واحد joueur يقعد 6 7 شهور ما يكورش، وبعد تجيبه في طرح في سان داونز تهبطوا. هو n'a pas démérité ما سان داونز، معناها ورا شوية حاجات نجم تخليه وقتك. رفيعة زاد كيف كيف. رفيعة حبينا عليه في contre جرجيس تقريبا 80 دقيقه، ماتش كامل تقريبا. ال joueur ال buteur في l'Espérance، ال demi gauche يلعب، l'Africain. ديارا. ديارا تو trois matchs ولا quatre matchs ما فماش. المدرب، اني قلت لك. معناها احسن joueur presque، اكثر واحد vif، اكثر واحد rapide، اكثر واحد يجيب. حمدي ما لقاش تشكيله. دور الملاعبيه الكبار في. صحيح، فما nonchalance، فما nonchalance. احنا تو نحكيو، شوف الحين احنا نحكيو على l'entraîneur، c'est vrai فما صارت هفوات، صارت des décisions ما كرهمش يصيروا، صارت تبديل les postes برشا، ما فماش stabilité، ما فماش rythme نتاع لعب عند برشا ملاعبيه. اي مسموح بيه تو تقول. لك لكن زاد فما دور كبير زاد نتاع الملاعبيه، يلزمها تقف لرواحها، على خاطرك لابس مريول الترجي، يلزمك تكون في قيمة المريول هذاك. ما تقوليش pression ولا خسرت ماتش باش نهبط راسي. راك تلعب في l'Espérance، خسرت Champions League، راك مازال عندك championnat، donc لازمك تكون c'est vrai شوية من l'entraîneur. ال déclaration نتاعو راهو صحيحه راهو.